السلام عليكم متتبعي قناة اجي تعرف بشحال. سنة سعيدة تدخل عليكم باش ما تمنيتو ان شاء الله. بالنسبة ان شاء الله لهاد السنة فاحنا غنوليو نحطوا فيديو، غنجمعوا مثلا produit، غنجمعوا 3 4 حتى 5 6 كاع 6 produit ات، ولكن غنوليو نحطوا غير les produits الجداد اللي داخلين للسوق. يعني ال produit اللي كاين دابا شي 4 شهور ولا هذا ما غاديش نبقاو نحطوه، نحطوا ال produit ات غير جداد باش تكونوا سباقين انكم حتى نتوما تبيعوا المنتوجات اللي يلاه خارجين في السوق، تعرفوا عليهم وتعرفوا على ال prix ديال الجملة ديالهم. وبطبيعة الحال غنحط غير المنتوجات اللي عليهم اقبال في سوق التجارة الالكترونيه، يعني غنسول الجماله ال produit ات اللي كيمشيو ليهم بزاف، يعني هما اللي كيتباعوا بزاف. بطبيعة الحال بالنسبة لهذا ال produit الاول، ال prix ديال هذا المنتوج كيبقى prix زوين بزاف على حساب الوظيفة اللي كيقدم هاد ال produit هذا، كيبقى ب 70 درهم بثمن الجمله. هذا كيحل محل ديال مقص الضفران، وكيف ما كتعرفوا كثير من الاباء والامهات كيخافوا يحيدوا لوليداتهم الضفران ديالهم بمقص الضفران، كيكونوا صغيورين الضفران داكشي ما كيعرفوش. فهذا المنتوج اللي شافو وعنده وليدات صغار بطبيعة الحال غيبغي هذا المنتوج. بطبيعة الحال خصوصا الامهات غيشوفوا المنتوج غيبغيوه، خاص غير كيفاش يوصل للناس. خليكم مع الفيديو. بالنسبة لهاد الفيديوهات اللي بغاهم، اللي ما كيعرفش كيفاش يجبدهم لك شي بغاهم يعمل عليهم اعلان ولا هذا، فيراسلني في الواتساب نصيفطهم ليه ان شاء الله. يبدل غير اللون ديالهم، يحيد شي كتبه يحيدها من التحت، المهم يتخافيكي فيهم شوية. منتوج عملي. بالنسبة كيسولوني، كتوصلني رسائل: خويا بغيت شي جمال يكون في المدينة اللي كنسكن فيها. كاينين شي ناس كيسكنوا في شي مدن صغار اولا كيسكنوا في شي مدن اللي ما فيهمش جماله بزاف، اولا الجماله ما معروفينش. المهم ماشي شي جماله اللي هما كان كيف كنقول في الفيديوهات السابقين، كنعطيهم الجمال اللي اقرب ليهم للمدينة ديالهم. ما كاينش في المدينة ديالهم كان اقرب. une fois غنعرف شي جمال اللي في المدينة ديالهم راه نولي الساعة لا ليه هضر معايا ولا هذا راه نقول لها كاين واحد الجمال في المدينة ديالك. بالنسبة لهذا ال produit حتى هو niche ديال الاطفال، حتى هو هذا ال produit كان خارج ولكن ماشي هذا، هذا كيتشارجا. الاول كان كيتستعمل manuellement، يعني خاصك حتى كتحرك يدك، الولد الصغير كيحرك يدو عاد كيخدع عاد كيحك سنيناتو. هذا électrique كيخدم راسو، غير كتكليكي عليه كيبدا يخدم راسو. هذا ال prix ديالو كيبقى بثمن الجملة 85 درهم. هاد المنتوجات اللي كنحط لكم فهما متوفرين في جميع اسواق الجملة، يعني اي جمال غتلقاو عنده هاد ال produit ات هادو، لان دابا اغلب الجمال ولاو كيخدموا على ال produit ات اللي خارجين جداد، هما اللي كيخدموا عليهم بزاف. يعني كيجيبوا غير جمال واحد كتلقى الجماله كاملين جايبينهم. الفيديو اللي كيوضح طريقه الاستعمال. يعني هذا بالنسبة للمنتوج الاول اللي كان يدوي، كان بالنسبة خارج الاطفال الصغار، وبالنسبة لهذا عادوا يستعملوا حتى الاطفال 5 سنين 10 سنين 12 عام كاع. المنتوج رقم 3 كيف ما كتلاحظوا فحتى هو niche ديال الدراري الصغار، الوليدات الصغار اللي باغيين يتعلموا الحروف الحروف يكتبوهم ويقراوهم داكشي. فهذا المنتوج هذا عملي وزوين بزاف، لانه فيه كتوبة كتكتب الحروف بواحد ال stylo، وال stylo automatiquement الراسو مع شوية الوقت كيتمحى بوحدو وكتعاود تكتب، يعني ما كيتقاداش لك الكتاب كيف كنقولوا، كتبقى تكتب ويتمسح الستيلو بوحدو، تسنى عليه شوية يتمسح وتعاود تكتب ويتمسح. هذا حتى هو منتوج، كاينين الناس اللي كيخدموا على هذا ال niche، هذا منتوج زوين. دابا هذا منتوج يلا كيدخل السوق جديد، في السوق التجارة الالكترونية او في سوق الجماله. هذا ال prix ديالو تا هو كيبقى ب 70 درهم بثمن الجمله. بالنسبة للصور كيف ما كتلاحظوا في الفيديو، غنولي نحط هاد الفيديوهات فيهم 5 6 المنتوجات، حيت كيسولوني الناس كيقولوا خويا الله يرحم والديك شنو هو ال produit اللي كيتمشى بزاف. ما يمكنش غنعطيك produit، راه كاينين منتوجات بزاف، وكاين produit اللي ما كيخدمش عليه هذا ما كيصدقش، اللي كيصدق لواحد اخر. كاين المنتوج اللي كيصدق على هذا وما كيصدقش لهذا، يعني على حساب داكشي، ارزاق وصافي. غير هو كنعزل لكم المنتوجات اللي كيتمشاو، يعني غتبيعهم غتبيع، ها واش غتبيع بزاف واحد الكمية هائلة وداكشي كيبقى عليك داكشي انت كيفاش كتحاور مع، كيفاش كتحط الاعلان ديالك، كيفاش كتحاور مع الناس، كيفاش كتوصل لهم، كتليفري لهم، كيفاش الخدمة ديالك، كيفاش كتكون. ها هو فيديو توضيحي. كيف ما كتلاحظوا. وهذا الكتبة فاش كتكتب كتمسح راسها بالستيلو كيف ما كتلاحظوا في الفيديو. هذا منتوج عملي تا هو. وهذا المنتوج بالنسبة لهذا الشهر هذا الأغلبية ديال المنتوجات هما خاصين بالدراري الصغار، هما اللي خارجين بزاف. المنتوجات الجديدة اللي خارجين، اللي مدخلين جمالة جداد، منتوجات جداد، وهادو راه كيكون عليهم إقبال كبير. أي حاجة ديال الدراري الصغار اللي كيعرف يخدم عليها فهو كيكون عليهم إقبال كبير في البيع. هذا ال prix ديالو بثمن الجملة كيبقى ب 80 درهم كيف ما كتلاحظوا في الفيديو. وهذا حتى هو متوفر في جميع أسواق الجملة. ومعلومة بالنسبة لأكبر أسواق الجملة، كاينين في كازا، وكاينين في سلا، وكاينين في أكادير. خصوصا في كازا وسلا كاينين بزاف. أكادير حتى هما كاينين ماشي بزاف، إنما كاينين جمالة في أكادير زوينين بزاف. وبالنسبة للناس اللي يلاه كي غتبداو هذا، توكل على الله، دير واحد ال programme وتبدا، ما تعجز ما والو، غير تبدا النهار الاول تجيب منتوج، تحاول كيفاش دير، تتقلب تجيب 3 المنتوجات، 3 برودويات، وتبدا تبيع بشوية بشوية، وغادا هكا هكا وغادا، وداك الشيء كيتطور بوحدو. ما كتحس براسك حتى كدوز واحد 4 شهور الا بقيتي في هذا الشيء، حتى كتحس راسك كتاخذ كميات بزاف وكتبيع بزاف في النهار بلا ما تحس، وكتزيد، كتبغي تزيد زيد زيد زيد. اي واحد بدا بحال ما هكا. الله يسر الامور للجميع. بحال هذا المنتوج هذا فهو منتوج عملي كيعلم الوليدات الصغار بعض الكلمات باللغة الانجليزية. وكيف ما كتعرفوا في اللغة الانجليزية غتولي اللغة الاساسية في بلدنا المغرب، يعني عندك l'anglais عندك كلشي، واللغات كيف ما كتعرفوا كيتشدوا من الصغر. يعني هذا المنتوج اللي عرف يخدم عليه وداك الشيء فهو ال prix ديالو raisonnable، يعني الدراري يعني جميع الاباء كيبغيو ولادهم يعرفوا سميت الحيوانات، يقعد ينطق بهم ب l'anglais français وداك الشيء كتجي زوينة وداك الشيء. ف هذه حتى الدري الصغير ما كيملهاش. بالنسبة للمنتوج الخامس فهو منتوج خارج شحال هادي، ولكن بحكم انه كيتباع في هاد الشهور هذا بكميات كبيرة، بنادم كيخدم على هاد المنتوج هذا. surtout الناس اللي كيخدموا في الشركات عاد كيكون عندهم بيرو وداكشي وما عندهمش ال clim، كاين اغلبية الشركات اللي ما دايرينش لهم clim، فهو تبارك الله كيتمشى بواحد الطريقة زوينة الى وصل لبنادم. هذا المنتوج هذا كان ال prix ديالو في الاول خارج شوية غالي، ودابا هذا العام دايرين ليه 100 بثمن الجمله، يعني تنقص par rapport العام اللي فات. العام اللي فات وقال كاين داير 125 ولا مع 130 درهم، 120 بحال هكا، ما بقيتش عاقل مزيان. المهم دابا ال prix ديال الجملة ديالو 100 بثمن الجملة وفيه 900 واط. بالنسبة لهذا هو الفيديو ديالو. يعني كيبغي غرفة ولا بيرو يكون صغير شوية، مجموع شوية، كيسخن الناس اللي مجربين وداكشي، فهو عامل يعني كيسخن الجو شوية، ماشي كيسخن وانما شوية. يعني هادشي علاش بنادم بقى زعم عليه، وبقى دابا شي 3 سنين هو كاين هذا المنتوج عام ورا عام كيتباع. بالنسبة للمنتوج الخامس فهو منتوج لتبييض الاسنان. ال prix ديالو بثمن الجملة كيبقى ب70 درهم. كاين اللي كيخدم على هاد ال niche هذا ديال ال cosmétique، تا هو niche خدام مزيان. كاين اللي متخصصين في هاد المجال هذا، ال produit اللي خرج كيديروا ليه اشهار وكيبداو يبيعوا، يعني كل شهر كيكون عندهم un produit، ما كيبقاش عندهم نفس السمية نفس ال produit. هاد ال produit الناس اللي مجربينو ماشي بيع وشراء، الناس اللي مجربينو كيعاودوا عليه منتوج زوين، من احسن المنتوجات اللي خارجين دابا بالنسبة لل niche ديال تبييض الاسنان. هذا جديد خارج ب70 درهم. هما واحد المنتوجات غاديين وكيدوز عليهم الوقت، ما حدهم كيرخصوا كيخرجوا من منتوجات جداد. يعني اللي بغى يخدم عليه يخدم عليه في هاد الوقيته، ما يخليش حتى دوز واحد 4 شهور ويخدم عليه، غيكون ال prix ديالو نزل شوية ويكونوا خرجوا منتوجات جداد. الفيديو كيوري طريقة الاستعمال والوظيفة ديالو. ندوزو للمنتوج السابع، هو عبارة عن آلة كدير ماساج الرقبة أو العنق. هاد المنتوج هذا ما كاينش عند الجمالة بزاف، يعني كاينين عند شي جماله هما اللي عندهم، غير كتدخل الكمية ما كتبقاش. هاد المنتوج مطلوب بزاف وبنادم كياخذو بزاف، والكميات اللي كتدخل عندنا قليله شوية. فهو تقريبا خرج دابا واحد 15 يوم ولا 20 يوم بحال هكاك، فخرج الجمال اللي عنده هاد ال produit ما بقاش عنده دابا، ولكن غادي يدخلوا كميات، يعني كيتسناو توصل. هذا ال prix ديالو ب70 بثمن الجملة. يعني كاين شي وحدين كنشوف اشهارات كيطلعوا شي اشهارات وهذا الشيء ads في فيسبوك ولا حتى في يوتيوب، كنلقاهم دايرين ليه 259 درهم وكيدوي معاهم، يعني عندهم كتلقى الصفحة ديالهم active. بالنسبة لهذا هو الفيديو ديال طريقه الوظيفة ديالو وطريقه الاستعمال ديالو. خليكم مع الفيديو. ان شاء الله بالنسبة للاسابيع القادمة غنولي نخصص واحد الفيديو يكون قصير شوية، فيما كان شي فكرة ديال شي مشروع ابداعي، شي حاجة اللي كتصاوبها انت، يعني شي حاجة اللي ما كتكونش في السوق، ما كتشريهاش، يعني شي حاجة كتصاوبها انت، سواء من العود، سواء من الحديد، سواء من الالومنيوم ولا داكشي. غنولي نحط الفكرة ديالها، ولا بغى يخدم عليها يخدم عليها. الفكرة ديالها، المواد الاولية ديالها، فين خاصك تمشي، فين خاصك تقدى السلعه، عند من تمشي باش يصاوب لك هذه، فين غتلقى هذه. واللي عنده شي افكار ولا هذه كتبوه لنا في التعليقات، نستافدوا منه، نبارطاجيو مع بعضياتنا، بارطاجيو مع بعضياتنا جميع المشاريع. اللي عنده شي فكرة ولا هذا خص لي يعاونو، خص هذا يطرحها في التعليقات ونشوفوها. لان بحال هاد المشاريع اللي كيكونوا كيتصاوبوا هما اللي كيكون فيهم الاشهار زوين، ال ads. يعني كدير ال ads كيكون عندك هذا المنتوج غير انت، يعني كتخدم فيه مرتاح 100%، ال prix اللي بغيتي وال livraison، تقول بنادم تسنى 48 ساعة عاد نجيبو لك ال produit ولا هذا. ماشي بحال عندك شي حاجة اللي كتباع في السوق كتقول لي 48 ساعة، كتجي بحال قلتي في الصباح، في العشية فاش كدوي مع ولادك كتلقى صافي خداها من بلاصة اخرى. يعني في هادشي بحال هاد المنتوجات اللي كنحط كتبغيك تكون prêt، يعني une fois كتقول بنادم كي confirmer معاك راه غنبغيها وهذا، ديك الساعة خصك توصل عليه. بالنسبة لهذا فهو حتى هو مطلوب في السوق، هذا حتى هو خارج شوية بحكم انه حتى هو عليه اقبال في البيع، خارج دابا شي 6 شهور ولا هذا، فهو مازال بنادم كيبيع ويشري فيه، مازال كميات كبيرة كتباع في ال produit اللي ال prix ديالو 55 بثمن الجملة. حتى هو متواجد في جميع اسواق الجملة. طابيه ديال الحمام كما كنقولوا، كتشرب الماء هادي، يعني الا كانوا رجليك فازقين وعفطت عليها الزيت ما كيبقاش في رجلك الماء. عملية زوينة، حتى ال design ديالها زوين كما كتلاحظوا، موجودة في عده الوان. حتى هي ما كتلقاش عند جميع الجماله، غير شي جماله هما اللي مدخلينها السوق. هذا الفيديو هو اللي كان فيه، ان شاء الله الفيديو القادم نلقاكم بالصحة والراحة ان شاء الله. الى الفيديو القادم، السلام عليكم.